فين غادي؟ فين وغاديه؟ انا تساقط الشعر، كنوقف النمو ديالك وكنخنق الجذور بشوية بشويه، وهادشي غير البدايه. كنخنق البصيلات ديالك، كنضغط على الجدران حتى الشعر الجديد كيخرج ضعيف وخفيف بحال الوبر، ومن بعد كيموت. كنلعب بالهرمونات ديالك، كنخلي التستوستيرون يتحول DHT، وهو اللي كيسد النفس. الشعر ديالك يتسد وما ينبتش. حنا مسؤولين على تساقط الشعر. كنحل الغدد الدهنية على الاخر، كنغرق الجذور في الزيت الثقيل وكنسد المسام حتى الشعر يطيح بوحدو. كنوقف الدم والمغذيات، كنقفل الطريق على الجذور، والشعره كتبقى بلا طاقة حتى كتموت في بلاصتها. انا اللي كندمر شعرك. يا تهتم براسك يا تخسر كل شيء، ولكن الا عرفتي الحل الطبيعي تقدر توقفني.